من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدقت يا رب العالمين. درشق بشر سروي إذ بنوك يوزعد سبحان النبي أو سمقصدنا ودجورك إيمان نبي درب ذات بهم في دنو پردوكي كاغل نبيان سلطان نبي هدايت بچا دسنزدائك والوار او کرات لے ہدایت لقرآن نبی چا بسلت توحید درس تبلیغ کب مقدس مقدام مشرکان نویان بیساب بزم جنائے قتل الوان اور آسرائے قدمہ نفس و شیطان نوی دہرا موتم لال تمیز دماشر پورست طول دا ایمان نویان نبا عشق نبا عاشق نبا معشوق او کدہ مستعی پیدا شوے انسان نوی فاروقی احسان اللہ مرگی لطیان